ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا جماعة؟ ان شاء الله تكونوا بخير. معكم سامح، واليوم تعال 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 طلع علي زي مكبر. okay، اليوم يا جماعة راح اعمل اكل. معاكم الشيف سامح، افضل الشيفات اللي موجودة في الكره الارضية. سايك. طبعا كيف المنظر؟ اولا هي الطاقية تبعت الطبخ، وهذا الميكروفون، وكل شيء جميل يعني. فاليوم يا جماعة الخير حنعمل معكم، حعلمكم كيف تعملوا برجر على طريقه سامح، وتعملوا كمان بانكيك نعملها ان شاء الله بعد البرجر. فقبل لا تقطع subscribe للمشترك، اشترك وفعل جرس التنبيهات، وما انتش حط لي ال intro. اول شيء يا جماعة الخير لازم نعمل البرجر. فكيف؟ لازم اول شيء لازم تكون ايدنا نظيفة. في مثل بيقول السلامة، شو كان اسم المثل؟ شو كان اسم المثل؟ اللي في مثل اسمه السلامة من هذا شغله، سلامه شغله، في التأني السلامة، وكملها كملها، في التأني السلامة وفي العجلة الندامة. تمام، هاي لبسنا القفازات. اول شيء حنعمله حناخذ لنا اللحمة يا جماعة، تعلموا اللحمة مهمة. شو بنعمل يا جماعة الخير؟ بناخذ حبه، بناخذ هيك، بناخذ مجموعة، بناخذ هيك مجموعة يا جماعة، تمام؟ تمسك لك وبتعمل هيك، بتبلش هيك تخلط هيك، عرفتوا؟ طبعا لازم تاخذ كمية اكبر شوي، تاخذ لك هيك مثلا، تمام؟ تيجي بتعمل هيك. معكم الشيف سامح من جذاب وشيف جدا اسطوري ما شاء الله تبارك الله. هيك هلا يا جماعة الخير لازم تخلط كل شيء مع بعضه، لازم تعملها دويره، تمام؟ بعدين شو بتعملوا يا جماعة الخير؟ بعد ما تعملوا هي اولا لازم تيجي تجيب لك الملح وتبدا تحط حواليها الملح، ملح ملح ملح، بعدين تعمل هيك، بعدين تحط هيك هيك هيك. يا اخي شو هاد؟ تمام، هلا هيك ممتاز. تبدا هيك تخلط تخلط تخلط، بعدين كمان الجهة الثانية نفس الشيء، تحط لك ملح، بعدين بتحط لك هي. يا اخي صعبة. طبعا هيك يا جماعة الخير كما انتم شايفين كلها صارت تمام. هلا بتيجي بتكبرها هيك، تعملها جدا كبيرة عشان بالزيت تصير شوي شوي اصغر يا جماعة، عرفتوا؟ okay. يا اخي والله العظيم شيف اسطورة. كثير ناس بيتغلبوا عن مهاراتي في اليوتيوب وفي الشيف كمان، ما بيعرفوا مهاراتي الحقيقية. ضربة كمان ضربة، ضربة كمان ضربة، هيك عرفتوا؟ حطها. okay، طبعا انتم على حسب الكمية اللي بدكم تعملوها اعملوها. انا راح اعمل كمية كبيرة لانه انا عائلة، يعني عندي عائلة كاملة. فهلا خلصنا، فهلا شو نعمل يا جماعة الخير؟ تعالوا تعال تعال تعالوا شوفوا. بتجيبوا هي يا جماعة الخير، طبعا فينك تجيب قلاية وفينك تجيب اي شيء بدك اياه، بس نحن رح نجيب هي. شو بتعملوا يا جماعة الخير؟ بتعملوا بتحطوا الزيت، بس تكون بطريقة شوي خفيفة، ما تكون هيك كثير، هيك مثلا ترين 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 ترين, ترين بس شوي كتر هيك، شوي مثلا هون، شوي مثلا هون، وخلصنا هيك. هلا بهالطريقة لازم تجي لازم تخليها تروح على كل مكان، يعني انه ما تكتروا يا جماعة، عرفتوا؟ لانه ما يصير تكتر كثير، تمام؟ بس شو بتعملوا هلا؟ بتجوا بتفتحوا تحتها. اوه، هلا شو بتعملوا يا جماعة؟ بتجوا بتجيبوا البرجرات تبعيتكم. على فكرة ما في كثير يا جماعة الخير، لازم تكتروا كمان شوي. هلا يا جماعة الخير استنوا شوي يسخن، لبين ما يسخن شوي راح افتح هدولي خبز البرجر اللي عندكم اياه انتم. تاخذ لك يا جماعة وحده وتفتحوها قسمين، تمام؟ تفتحوها قسمين يا جماعة. فهلا شو بتعملوا؟ بتجيبوا هي، فبتجيبوا لكم هلا اي شيء يا جماعة الخير عشان تبداوا تحطوها بالبرجر، هيك بتحطوها، تمام؟ وهي الوحدة الثانية، تمام؟ هلا هيك يا جماعة الخير بتستنوها لبين ما تسخن، وبس لبين ما تسخن لازم نحط كمان فوق الجبنة. فجيب الجبنة. اوه، هلا تستنوها يا جماعة الخير، بس لا تحطوها على درجه حرارة عالية مثلي، مثل ما انا عملت، ولازم شوي تقلبوا كل فترة وفترة، تمام يا جماعة؟ ولازم هذا انا شفته لما حكيت لكم انه هي بتصغر حجما، فهيك قصدي. هلا شو بتعملوه؟ بتجيبوا يا جماعة الخير الجبنة. okay، ثواني بس، ثواني ثواني، خليني اقلبها. تحط هلا فوقها الجبنة، حطوا فوقها الجبنة يا جماعة الخير، شغله خرافية. بعدين شو بتعملوه؟ بتجيبوا، اصبر لازم شوي مكان لهم. بتجيبوا هي يا جماعة الخير وتحطوها هيك، لازم تمتص الزيت، حيكون شيء خرافي. هيك الموضوع هو الصحيح. شو هذا الابيض؟ ليش هيك ابيض جوا فوقه؟ هيك يا جماعة الخير يكون، عرفتوا؟ شو بتعملوا هلا؟ بتحطوها، بس لازم العكس، اصبر. بتجوا هيك بتحطوا هاي، بعدين بتجوا بتحطوا هاي هيك. اتوقع خلصت صح؟ هلا هيك المفروض تكون خلصت يا جماعة، بتحطوها بعدين بتجوا بتسكروا فوقها. طبعا لازم تضل كمان شوي يا جماعة. دائما الشيف المحترف شوي بيغلط يا جماعة، لا تواخذوني يعني، شوي الشيف المحترف لازم هيك لازم تكون، عرفتوا يا جماعة؟ هلا يا جماعة هلا بنطلعها، هلا صار الموعد، هلا هلا سخنت، هلا صارت كويسة يا جماعة. هلا هيك يا جماعة الخير كما انتم شايفين خلصنا 4 برجرات. هلا لازم التتبيله، طماطم يكون طازج، بتجيبوا لكم يا جماعة الخير مثلا 3 بكفوا 3، وبعدين لازم تطلعوا لكم الخس يا جماعة، اهم شيء خس يا جماعة. بعدين بتطلع لك البصل، وين ما بتحط البصل هونيك صح؟ okay يا اخي الحقني والله الحقني يا زلمة، لو سمحت الحقني. okay لقيته، طلع لك okay هذا البصل. هلا شو بتعملوه؟ شو هذا يا زلمة؟ هذا اكبر من البرجر يا اخي. جيبوا لكم هلا كم قطعه، جيبوا لكم هالقطعتين هون هون، تيجوا بتعملوا لكم هيك، بتجيبوا لكم البصلايه، لازم هيك تخلوها هيك تنشوي، بس انا بحس انه خلص راح الزيت، لازم تخلوا البصل ينشوي. okay بتجيبوا لكم القطعة تحطوها هيك، تحطوها هيك، بتجيبوا لكم اياها كلياتها. هلا يا جماعة الخير مع الطماطم والخس احلى، هدول احلى شيء هيك على طول، تيجي هيك تمسكها بعدين بتشورين. يا جماعة الخير بالله عليك شوفوا لي هي، شوفوا لي هي، اتحدى اي حدا، اي حد، اي مطعم يعملها هيك. شو هاي اول مرة اخر مرة تعمل هيك. ليش؟ والله العظيم انك انسان شخص انا؟ فاشل. انا شخص فاشل؟ اول شيء يا جماعة الخير بتيجوا تعبوها كلياتهم هي. هلا بتجيبوا لكم الخس يا جماعة، تيجوا بتغسلوها، حطوه هون، قطع النص هون. بتجيبوا لكم يا جماعة الخير الكاتشب والمايونيز، الكاتشب والمايونيز بتحطوهم فوق الجبنة، بيطلع شغله خرافية يا جماعة. شوفوا، طبعا لا تعملوا مثلي وتلوتوا المكان وبس. والله يا جماعة هذا هو كان كيف نعمل برجر. انا متت، فخلينا نجرب البرجر. هذا هو يا جماعة الخير البرجر كما انتم شايفينه. اخوي عم يقول انه هي ما راح تطلع طيبة، حتكون فاشلة، بس ما بيعرف الجذاب سامح هو. يلا بتمسك هي، بسم الله الرحمن الرحيم. اقسم بالله ضاعبه يا جماعة. اوه wow damn والله طيب. اعملوها انتم برجر على طريقه سامح لت nice. والله يا جماعة الخير طيبة بشكل مو طبيعي اقسم بالله. فهلا يا جماعة الخير رح نعمل بانكيك. اول شيء عشان تعمل بانكيك لازم اول شيء تكون عندك بيضتين، لما تحط بيضتين. انا ما بعرف اكسر بيضة. okay اها اوه هو المفروض ما يكون هيك صح؟ فهلا شو نعمل؟ لازم نجيب معلقتين سكر، معلقتين سكر كبار يا جماعة، واحد اثنين. هلا بعدين يا جماعة الخير بدنا نجيب كيس فانيليا، هلا بنحطه هيك كلياته يا جماعة. فيكم يا جماعة الخير تحطوا هذا الفانيليا البودره، فيكم تحطوا كمان الفانيليا الشراب السائل يعني. فهلا يا جماعة الخير رح نخلطه. هلا يا جماعة الخير رح نخلط خلط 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 خلط. كاسه حليب وحده يا جماعة الخير بنعمل. هلا بنخلط يا جماعة. هلا كاسه ونص طحين يا جماعة الخير. هلا يا جماعة الخير بنجي بنحط اخر شيء ال baking powder، هو جدا مهم، فلازم يا جماعة الخير يكون معكم هيك يا جماعة الخير لما يكون هلا هيك هو الصح، شايفين؟ وهلا هيك خلصنا يا جماعة الخير. طبعا هي يا جماعة الخير اشترينا جديد عشان ال pancakes وقصص، شايفين حجمها كيف صغير وحلو. هلا شو حنعمل يا جماعة الخير؟ رح نجيبها رح نحطها هون، بتجيبوا لكم تجيبوا لكم يا جماعة الخير الزيت وبتدهنوها. عم تنحرق عم تنحرق، لا وينها وينها؟ بتحطوها هيك. اوف okay لازم شوي ننتبه اكثر. هلا يا جماعة الخير طلع علي. هلا هلا يا جماعة الخير احلى شيء احلى part هو انك تجيب البانكيك وتدهنه بالشوكولاته. انا راح اعلمكم شلون تعملوها، طبعا الموضوع جدا بسيط. تجيبوا هاي الشوكولاتة بتحطوا لكم هيك. هلا هيك يا جماعة الخير دهناها، قطعوا لكم بس كم وحده لانه ما محتاج كلياته. وبس والله يا جماعة هلا بتجوا هيك تمسكوها. والله طيبة يا جماعة، لكم الصراحة طيبة. نصيحة يا جماعة الخير، كبروها أكثر، ما تعملوا مثل اللي عملناها صغيرة. هيك يا جماعة الخير كانت البانكيك، إن شاء الله تكون عجبكم المقطع. عملنا اليوم برجر وبانكيك وبس. والله يا جماعة خليني نشيل هاي. اوف صار لي هي شي ساعة لابس سوال 100 هلا هونيك. فهون يا جماعة نكون وصلنا للمقطع. subscribe لو مشترك اشترك، ان شاء الله تكون الاكلات عجبتكم. اكتبوا لي تحت بالتعليقات اذا اكمل عن موضوع الطعام او اكون شيف، اكمل اني اكون شيف. بس والله يا جماعة الخير هون كنا وصلنا للمقطع. subscribe لو مشترك اشترك. Peace out. أوه.